منتبها إلى ما يتساقط من أحلامي. أمنع عطشي من الإسراف في طلب الماء من السراب. أعترف بأني قد تعبت من طول الحلم الذي يعيدني إلى أوله وإلى آخره دون أن نلتقي في أي صباح. سأصنع أحلامي من كفاف يومي لأتجنب الخيبة، فليس الحلم أن ترى ما لا يرى على وتيرة المشتهى، بل هو أن تعلم أنك تحلم.